اكبر لاعب فاشل بالتاريخ هو هذا اللي جاي تشوفوه قدامكم، لا عنده اخلاق، لا عنده تربيه، تحسه طفل دا يلعب. طفل، هذا هنا عقل مال اطفال. العتب على الاتحاد اللي ما جاي يحاسبوه. ماكو واحد بالاتحاد يطلع ويحاسبه على الاشياء اللي جاي يسويها. يستفز الجماهير، يسب، يغلط، ماخذ راحته وما حد يحاسبه اصلا. اجا رونالدو يلزم بيه، يقول لك شنو هذا ويانا؟ ما نفتهم، هذا بشر؟ شنو؟ هيك يلزم بيه والله، يقول لك شنو هذا؟ ما نفتهم شنو سالفته. الجمهور خوب مكيفيله، يصفقوا له. ايش بيكم عمي؟ ايش بيكم؟ صدق تحجون انتو؟ صدق هذا مطي، مو لاعب، مطي. هيك مطي ودازيه دا يلعب. ما اشوف الهلال فاشلين، حتى ميسي ما اجاكم. يعني تخيل لو البليهي يطلع، ميسي قبل يجي. دزوا دعوه لميسي، ميسي طبعا القائمة يباوع، يقول لك هذا منو؟ هو هذا اللي بكاس العالم اجاني. لا حبيبي، ما اجي احسن. الهلال لو بس يستغنون عن هذا الاثول الغبي راح يصير براسهم الف خير ويصيرون صدق نادي القرن ونادي اسيا. بس اذا بقى هذا الغبي يلعب وياهم، شيل ايدك حبيبي، لا هلال ولا اي شيء. والدوري عليه السلام. رونالدو يجي يصعد بالدوري السعودي وهذا البليهي يجي ينزل بيه. يعني واحد يشتغل هيك وواحد يشتغل هيك. هاي انسى السالفة حبيبي، ايس ما طول هذا الطفل موجود بيها اقرا السلام.